السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقه، كما عودناكم دائما بجديد. اليوم جبنا لكم King 2 اللي خرجت قوه، الله يبارك، blanche la couleur من اروع ما يكون. هايكم خوتنا اضربوا عليها لمحه ودوك نشرح لكم ان شاء الله. خوتي خواتاتي هذه King ان شاء الله تكون في الاعجاب، وان شاء الله دوك نشرح لكم وراح ندير لكم prix حتى انتوما ما تامنوش. خوتي هذه King اللي درنا فيها la garde-robe تاعها فيها 2 متر 30 اللي خرجت قوه، الله يبارك. ثلاث بيبان منزلقه، الزجاج تاعها درناها في ال noir مخدوم بال biseau، حاجة شابه. هنا la garde-robe تاعها اللي درنا فيها 2 متر 30، هنا درنا فيها double bas، كي نقولوا double bas درنا فيها trois tiroirs. هاوليكم خاوتنا، واحد زوج ثلاثة. خاوتنا واش تشوف la finition من برا تشوفها من الداخل. دوك نروحو للبيبان تاعها، نبداو بالباب الاولى، بسم الله. الباب الاولى اللي درنا فيها ثلاثة les étagères، كي نقولوا ثلاثة les étagères نقولوا اربع طبقات، واحد زوج ثلاثة أربعة، ترفد خيرك يلا. خوتنا نزيدو نروحو la garde-robe تاعها، هاي ليكم خوتنا درنا فيها هنا deux garde-robes، وحده pour homme وحده pour femme. هنا فيها étagère وهنا تجي tringle ديالك، وال côté toujours يخرج ب 60 على جال les costumes les tailleurs باش ما يتكرفش. هنا pour homme la garde-robe الزوجة pour femme. نزيدو نروحو باب الثلاثة، هاي ليكم خوتنا كذا ومثليه، درنا فيها ثلاثة les étagères. كي نقولوا ثلاثة les étagères toujours نقولوا أربع طبقات، واحد زوج ثلاثة أربعة، تلفت خيرك يلا. خوتنا la finition ما نحكي لكمش، هاي ليكم خوتنا عند أثاث ثقة، لا ما كانش la finition ما درنا والو. خوتنا بعد ما شرحنا لكم la garde-robe تاعها نروحوا le lit تاعها، le lit تاعها اللي خرج تحفة الله يبارك. درنا فيه التاج يتلاصق مع la garde-robe ويتلاصق مع la coiffeuse ويتلاصق مع les tables de nuit. ال banc تاعها درناه بال anti-tache les quatre côtés، le grand dossier le petit dossier يخرج متلاصق anti-tache واحد. ها ليكم خوتنا هنا درناه عالي على الارض ب les pieds على جال التسياق كذا يخرج الله يبارك. نزيدو نروحو les tables de nuit تاعها، les tables de nuit تاعها اللي درناهم يشعلو بال LED. هنا درنا فيها قاعة زجاجيه في ال noir، وهنا درنا لها tiroir هنا بالرايه تركيه. خاوتنا هاي لكم حاجة الله يبارك و finition ما نحكيلكمش، واش تشوف في la garde-robe ولا تشوف في les tables de nuit ولا في la coiffeuse، خدمة وحده. خاوتنا البوكي تاعها اللي درنا فيه 1 متر 60 على 1 متر 90، وكي نحسبو من table de nuit لل table de nuit يخرج لك ب 2 متر 70 اللي خرج تحفة الله يبارك. نزيدو لكم la coiffeuse تاعها كذا ومثليه ثانيك الله يبارك. خوتنا هاي لكم درناها style bureau، درنا لها التاج يتابع مع le lit ولا مع la garde-robe يخرج design واحد. خوتنا la coiffeuse تاعها درنا فيها deux portes ouvrantes، هاي لكم خوتنا la finition ما نحكي لكمش، finition وحده. واش تشوف la garde-robe ولا le lit ولا la coiffeuse خدمة وحده. خوتنا شو هنايا درنا l'étagère فيها deux étages، هنا باب ouvrant finition ما نحكي لكمش. خوتنا هاي لكم شوفوا على المباشر. هنا زدنا لها tiroir maquillage finition وحده. la coiffeuse تاعها تخرج متلاصقه مع les tables de nuit تاع بال LED ثاني. خوتنا هاي لكم الزجاج تاعها بال biseau، التاج يخرج متابع مع la garde-robe ولا مع le lit اللي خرجت قوة الله يبارك. هذه King وهذه King سميناها deux. خوتنا لكم نقول لكم السعر تاعها حتى نتوما ما تامنوش. خوتنا نتوما عليكم ب les j'aime وال partage، وحنا toujours اعز الثقة راهي في خدمتكم. هذه King deux اللي درنا لها السعر تاعها ب 11800 برك. خوتنا راهي promotion وكاينه كمية قليله منها. المشاهدين تاعنا والمتابعين تاع الصفحة اثاث ثقة راهي في خدمتكم. خوتنا 11800 فيها النقل والتركيب على 58 ولاية. خوتنا اتصلوا بينا وحنا في الخدمة. خوتنا ان شاء الله تكون نالت الاعجاب. هذه King 2 اللي خرجت قوة الله يبارك. واش نقول لكم؟ نتوما ال partage ال partage ال partage le maximum، وحنا رانا في خدمتكم. واش نقول لكم بعد الكلام؟ سلام.